سلام البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نقول لكم مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم كما راكم تشوفوا راني جبت لكم كما يقولوا مشتريات. قبل ما ندخل في الروتين تاع اليوم او الفيديو تاع نهار اليوم، نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تاني شيء نرحب بكل المشتركين اللي انضموا للقناة، نشكر كل وحدة دارت لي ال j'aime، نقولها يعطيك الصحة، بارك الله فيك. خياتي ما تبخلونيش بالاشتراك وال j'aime اللي يدخلوا للقناة. ان شاء الله تعجبكم القناة نتاعي، ولما لا ان شاء الله نوليو عائلة كبيرة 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 كبيرة. هاوليك المشتريات اليوم، كما قلت لكم شريت يعني حاجات يخصوني في الدار، ما كنتش معوله نشري، خرجت مع بنتي. طلعنا نشوفوا شوية المواعن، هي تعرفوا المواعن يعني يسكنوا في القلب. هي بدات بنتي تقول لي ماما ندو هادي ندي هادي ندي، هي رفدي، قلت لها رفدي خلاص. هي قالت لي على بالك بلي بابا شي اللي تقولي له حاجات يجيبهم لك حاجات لا لا، هي نقضوا حنا وخلاص. قضينا، جبنا يعني الحاجات اللي مهمين، وتعرفوا كل حاجة نار، كل حاجة غالية، ما نكذبش عليكم. يعني الإنسان اللي يكون المقدور تاعو محدود ما يقدرش يشري، ما نكذبش عليكم. يعني نقولوا الحمد لله، اللهم يا ربي يقدر كل واحد، ان شاء الله رزق كل واحد. هذا ما كان. هنايا كنا شرينا يعني صوالح بزاف اللي كما يقولوا نحتاجهم في الكوزينة، ونحتاجهم في كما يقولوا في الدوش كما يقولوا. هذه هي. شريت هذا l'orage، شريت حوايج بزاف، يعني نسيت على les prix تاعهم، يعني والله غير جبت الورقة مكتوبة مطاكسيه كل حاجة فيها، بصح ما نقدرش نقول لكم الاسعار. هادو les lavettes، شريت تاني هادو ملاحين تمسحي بيهم la table، هادو تاني كما يقولوا باش تحكي بيهم كي تكون حاجة مثلا لاصقه ولا. هذا تاني تاع الدوش، الغسول تاع اليدين. تاني المساسك يعني كانوا عندي تاع كما يقولوا كانوا عندي، لا غالب لي عنده ولادو تعرفوا يلعبوا بهم. وليدي الصغير دائما يلعب لي ويرمي، ما خلى لي والو، يعني خلى لي غير كمية قليله. هنايا تاني شريت هادي تاع المطبخ، باش يعني كما يقولوا نغلف بها اي حاجة ولا نغطي بها الخبز ولا. وهنايا بديت بالقط تاعي كما راكم تشوفوا، هو تاني فكرت فيه هذاك اليوم كما خرجت، قلت لها لبنتي دايما الكاشير ولا غير بزاف عليه، كما يقولوا نغيروا له شوية. هبطت وشريت له هو تاني ب50,000، الحبيبات هذوك تاعو. وهنايا كما راكم تشوفوا شريت زوج تاع la javel وحده بريل، كان عندي يعني كان الزوج تاعي كان شرى لي وحده كبيرة، يعني قعدت لي تقريبا راهي تخدم لي في الشهرين تقريبا، يعني هكاك، لان لا يعني الحاجة كبيرة تقعد لك، يعني ماشي كيما الصغيرة. تاني يعني كيما بريل هذا تقدري تزيدي له كمية نتاع بيكربونات، واش نقول لكم حاجة روعه تشد لك يعني مده طويلة. وهنا كانوا خلاصوا لي les épices، رحت يعني شريت، يعني شريت 5000، ما بغيتش نشري حاجة كبيرة كمية كبيرة، باش ان شاء الله يعني من رمضان نزيدو نعاودو نشري. شريت راس الحانوت والفلفل العكري وفلفل اسود والكركم والزنجبيل، يعني هادو هما الحاجات اللي كنت يعني حابة نشريهم. شريتهم، جيت هنايا فرغتهم في les boîtes تاعهم تاع les épices. هذه هي، يعني تعرفوا les épices نستعملوهم يعني نطيبوا بيهم الماكلة تاعنا، بيهم تجي بنينه. هاملي كامل حطيتهم هنايا فرغتهم، parce que ماشي مليح نخلوهم خياتي في الساشيات، من الاحسن نفرغوهم يعني في les boîtes تاعهم ولا، المهم كل واحد وين يحطهم. شريتهم والله غير ما شاء الله عجبوني، قلت يعني المرة الجاية كي نزيد نحوس نشري نزيد نروح نشري من نفس العشاب اللي شريتهم من عنده. فيهم ريحه، يعني ما شاء الله. يعني رمضان نحبوا نحطوا حاجة هكا، حاجة تكون كما يقولوا جديدة حيه، ماشي حاجة قديمة ما تشميلهاش الريحة. هذه هي. وحبيت نشارككم تاني خياتي يعني في الفطور تاعي. يعني كان مولا بيتي جاب لي الكبده، درنا فطورنا شوية كبده وشوية بطاطا مقلية. هنا كما تعرفوا ما كانش اللي ما يعرفش يغسل الكبده. وشنو دائما يعني نحنا دائما نعقموا يعني اي حاجة نجيبوها، سواء اللحوم ولا الدجاج ولا الكبده، اي حاجة نجيبوها لازمنا نحطولها، يعني نشلوها الاول كما راكم تشوفوا، شلوها نحولها كامل هذاك كما يقولوا الحاجات اللي فيها، يكونوا فيهم بزاف حوايج ريش. كما تعرفوا نديروا لها شوية خل وشوية ملح، ونخلوهم يقعدوا يعني واحد الدقايق هكا، ونغسلوهم نشلوهم مليح مليح هكا، ونخلوهم يقطروا ونستعملوهم. هنايا كما قلت لكم راني استعملت شوية الكبده، درت شوية الثوم هكا قطعتها، تقطعيها هكذا des rondelles صغار وتحطيهم الاول هما والزيت. كما تعرفوا الثوم لازم تعسيها باش ما تنحرقلكش. وحطيت هذيك الكبده مع هنايا يعني قليات بطاطا درتهم للولاد باش نزيدو، يعني كما يقولوا ما نديروش غير الكبده، نزيدو معاها البطاطا. حطيتهم هنا كما راكم تشوفوا، درت شوية ملح وتاني درت les épices، استعملت les épices هذاك النهار اللي كما يقولوا اللي شريتهم. تاني درت شوية بصل، انا دائما نزيد لها يعني حبه بصل هكا ما تكونش كبيرة بزاف، نديرها شرائح نخليها تدبل. نزيد لها تاني حبه طماطم، حتى الطماطم يعني باش تعطيها بنه. يعني ما نحبش نستعمل الطماطم تاع ال boîte، ندير دائما غير تاع الحب كما يقولوا. وهاوليك كان هذا هو فطورنا مع شوية شلاضه، ربي نقولوا يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. La salade هذه اللي درتها غير بشوية زيتون، شوية بصله، شوية طماطم، شوية خيار. وربي يرزق كل محروم ان شاء الله ويرزقنا اجمعين، قولوا امين خياتي. نتمنى يكون عجبكم la vidéo تاع نهار اليوم. نقول لكم تهلاو في رواحكم، بقاو على خير ومع السلامة.